مفهوم ال ROR اللي اغلب الناس ما تعرفوش، ما تعرفش قيمته، كيفاش ينجم يقوي لك chiffre d'affaires نتاعك. عسلامة، معكم مروان عواني، expert digital marketing chez l'agence Digital Branding. في ال4 سنين الاخرين عاونا اكثر 250 clients قوي في ال chiffre d'affaires نتاعهم، تعرفوا اكثر وباعوا اكثر les produits les services نتاعهم grâce publicité على الفيسبوك وانستغرام. الناس كل يوم في ال digital تحكي على ال retour sur investissement، حطيت فلوس قداش جابت لي. المشكلة كي تركز كان على ال retour sur investissement تفقد اهتمام العباد للماركه، donc صعيب باش تنجح à long terme. هذاك علاش طلع مفهوم ال ROR، return on relationship، الاستثمار في العلاقات، اللي هو كيفاش نخدموه. هذا نخدموه برشا بال partage نتاع les témoignages clients، les recommandations clients، les remerciements des fans، وانك تتلاهى بك les fans actifs، les clients fidèles نتاعك، partager les gratitudes نتاعك. هذايا يعاونك باش تصنع ce qu'on appelle relation émotionnelle بين الناس والشركه، وهذا اللي يكتيفي لك ال bouche à oreille automatique، donc يقوي لك في ال chiffre d'affaires نتاعك. تاجي اي حد تعرفه يخدم في ال digital اليوم على les réseaux sociaux باش يستفيد من المعلومة.